الصحفي للنشر هذا الأسبوع. بيزعجني الاسم بالهوية، ما بحب، بيزعجني هيدي الأنثى، ما بدي العضو الأنثوي، ما بدي إياهم. ما بتتخيلي بلحظة إنه حدا يقتل حدا كرمال سطل مي، هيدي أرخص دم بيصير على الأرض. هو لما قتل يارا، لما حمل هيدا الفرد وقوس هيدي البنت، شو استفاد؟ متجوز صار لي شهر ونص، عريس جديد. أخذت قرار إنه لما بس أتجوز رح صير مرة. للنشر مع ريما كركي، الاثنين 9:30 مساء على الجديد.